دابا اجي نعاود لكم قصة حياتي، غنقول لكم علاش غبرت. دابا انا فاش كنغبر ما كنعطيكمش، ماشي خاصني نشارك معاكم شي حوايج خايبين، خاصني نشارك معاكم الحوايج الزوينين. مولفاكم هادشي ياك؟ ملي كنكون عيانه ولا مريضه ولا ما فيا ما يتشاف مزعتره، ما خاصنيش نبان، حيت نتيا محتاجاش الطاقة السلبيه، انت محتاجه الطاقة الايجابيه. فهمتيني؟ واضح ياك؟ اقول اسمع، ما نجيش عرفتي ونبقى نتشكى عليك وانا درت وانا فعلت وضرني راسي ومريضه، لا، من غير اللي احتاجيتك في شي حاجة كما انتي كتحتاجيني، فهمتي؟ وخصني نبقى نطرطر عليك، انا معيانه، انا حازمة راسي، انا باكية، انا شاكيه. خدت قرار صافي اختي، خاصني نعطيك الطاقة الايجابية. ملي نكون ضاحكة وناشطه وبخير هي فاش نبان، فهمتي اختي؟ والله يتوحشك الخير، والله يكبر بك يا بنت الخير، والله يحفظك، والله يسول فيك الخير. انا عارفك كتبغيني، فهمتي؟ وغنزيدك واحد الحاجة اخرى، وحاجه اخرى غادي نقولها لك. خرجت مع 6 من الخدمه، مشيت الحمام، ضربت انا والحاجة بواحد التحميمه فاعله تاركه، فهمتي اختي؟ وملي جيت ارتحيت شوية وقلت ننور وجهي ونبان منورة باش نبان لك، فهمتي؟ ماشي غنجي ها انا جيت، لا اختي سمحي لي، انت ما تستاهليش هاد الشيء. والله شعري ما منشفاه قسما بالله البنات، باقي مشحلف، شوفوا ما مزيتاه ما والو. كما جيت درت ال live في تيك توك، كنت مديره ال live، صوبت معاهم هاد الحريشات. شوفوا هاد الحريشات، انا ما كنشاركش معكم شي ماكله واو، على قد الحالة. شوفوا غتقبلوني كما انا، هالعار لما تقبلوني. درت ليها كندصرش عليا الطياب، انا الوحيدة اللي ما كندصرش عليا الطياب، كنطيب جات فنه غزاله. السميده الا بغيتو المقادير نعطيها لكم، ولا نعطيها لكم دابا نيت. انا اش كندير؟ ويلي، لا بغيتو قولوا لي نعطيها لكم دابا. صافي اختي هادشي اللي كاين. ايوا صافي هادشي اختي اللي طرا اليوم، هادشي اللي كاين اليوم، قسما بالله ما كاين شي حاجة اخرى. ال week-end ما بنتش لكم بزاف، كانت واحد شوية الظروف المظرفه شوية اختي، ماشي شي حاجة، ولكن الحمد لله دازت، الله يدوز كلشي بخير وعلى خير. اختي انت كي دايرة؟ اش كتعاودي؟ كاين شي جديد؟ قولي لي يا اختي الا كاين شي جديد قولي لي. شفتي شي حاجة ما بانت لك شي حاجة ماشي هي هادي قوليها ليا، فهمتي؟ علميني بالجديد. لا ما شفتش انا، شفتي نتيا، انا عارفاك نتيا كتخبي عليا والو. وصافي اختي دابا شوفي شحال الساعة، يلا غنشرب كويس اتاي وغنمشي نعس، والصباح غنوض للخدمة المخدمه. شتي اللي كاين؟ ممكن واحد شوية الجديد ولكن ما نقدرش نشاركو معاك دابا، من بعد فهمتي حتى يدوز. هو دوز. يمكن شحال كنفرح ملي كنعطي شي وصفه وكتصدق عباد الله، وهاد المرة غادي نعطيها للبنات اللي عمرهم ما صوبوها. بارطاجي هاد الفيديو، ديري حركة explore وخلي معاك واحد القليب وعطيها لصاحبتك. غتاخدي ليا نص كاس ديال زريعه الكتان، بارك عليك، نص كاس ديال الجنجلان، كتحمريهم وكطحنيهم هما سخان. من بعد ما كطحنيهم كديريهم في شي كاسرونه، ملي كديريهم في كاسرونه كتزيدي عليهم زيت نواره الشمس، راه معروفة اختي في les grandes surfaces، راه كاينه في الحوانت كاملين اختي. كتزيدي اختي قولي الكمية ديال 3 الكيسان 4 الكيسان، كتشعلي عليها البوطه حتى كتسخن شوية، ماشي كتحمر اختي وماشي كتطبخ، غير كتسخن شوية. كتكبيها في شي قريعه يكون الزاج ديالها يكون متقون اختي، كتبقاي تشقي بها شعرك من الغد ليه، اقسم بالله ما ندير لا سوشوار لا والو، وبدا كيطوال شعري وبدا كيعطيني الكثافة. عاد زيدي يا اختي انا هادي راه ما كتخطا، عارفك مازال ما صوبتيش، ولا ما صوبتيش ما تجيش عندي تقولي لي شعري كيطيح، شعري مبغاش يطوال. شعري اختي ما بغاش يخلف. شوفي شوفي تبارك الله ما شاء الله، شوفي شوفي الخلفة فين واصله، وانتي مازال ما بغيتيش تصوبي. زيت ديال الجنجلان وزريعه الكتان، الغني عن التعريف اختي. نعطيك الوصفة ولكن ما تخليهاش عندك، partager هذا الفيديو، عطية لاي صاحبتك، قول لها نوضي صوبي الزيت ديال الجنجلان وزريعه الكتان. الا بغيتي شعرك من لهنا للصيف اختي يولي طويل اختي، وما تلصقي ليا لا كلابسات لا حتى شي. سيري للفيديوهات القدام وشوفي ليا شعري كي كان، وشوفي شعري كي ولا تبارك الله ما شاء الله. البنات شوفي شعري كيف ولا. كتاخدي واحد شوية بحال هكا، كتغلغلي ليا صبيعاتك وتدخلي ليا اختي ودير ليا الماساج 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 اختي. غلغلتو دابا غندير ليها اختي واحد وغنخليها اختي وغنغسلو، وغتشوفي النتيجة كيفاش غيولي. دابا ما يمكنش، راه بقى ليا نجبدكم وحده بوحده، نحطكم عندي في الدار. هانتوما الا جبتكم طيبوا ليا، اطيبوا ليا، انا نبقى ندير لكم الماسكات، نخلط لكم داكشي، نتوما طيبوا ليا، مفهوم؟ صافي، اش بان ليكم؟ المهم هاد الماسك اختي راه وليت كنديرو مرة في النهار. عرفتي السموشات والحروقات كلشي اختي، كلشي كلشي. فراسكم انا كنسجل لكم ستوريات دابا، ما عرفت امتى غنحطهم. المهم حطيت لكم مع 4، حطيت لكم مع 3، حطيت. المهم اختي تقبلوهم. شوف كيما دخلت من الخدمة قلت والله تندير ماسك ديال اللفت. الله، انا من كنت انا واحد الانسانة ملي كنتبع واحد الحاجة كنتبعها. دابا التبريمه تبعتها اللحمي، ما نقولش لك تبارك الله ما شاء الله. تبعت واحد ال gommage اللحمي، كل ما كنمشي للحمام كندير gommage، تبارك الله ما شاء الله. وزعما نبقاو ندويو، نبقاو اختي زعما فهمتي، انت حره ديري اللي بغيتي، ولكن غتبعي الماسكات. نقي ليا داك الوجه. عييت معاك اختي 3 سنين معاك في الهضرة اللي قلتو اليوم نعاودو غدا. اختي تبارك الله متبعيني بنات 17 عام، 18 عام، والله الا كتحنت كتصيفط ليا message كتقول لي ماما البلدية ولا طاطا البلديه، انا عندي 17 عام، انا عندي 13 عام، واش ندير الماسك؟ كنقول لها يا بنيتي سيري ديري ماسكات، اما ديري شي حاجة تخرج لك على الوجه ديالك، ما تجيش ديري شي pommade تخرج لك على الوجه ديالك ولا شي حاجه. لا بنيتي، علاش انا كنقول لكم هاد ال pack راه تقدر ديرو حتى من 13 عام، راه عادي، الحوامل والمرضع تقدر دير هاد ال pack، ما فيه حتى شي حاجة اختي. ال pack شنو فيه؟ فيه المرطب، هاد المرطب éclaircissant و anti-taches، ديريه من الليل ليل، ديريه من الليل ليل اختي، كيرطب لك الوجه ديالك، كينقص لك اختي من les rides، كيحيد لك les taches اللي عندك في الوجه ديالك. وعاد زيدي اختي bon prix، وحق الله الى الثمن بلا ما نقول لكم. وكاين اختي الواقي الشمسي، الواقي الشمسي دمار البنات، وليت انا مدمنه، ما كيتاكسدش. عرفتوا الواقي الشمسي اللي كيتاكسد بعدو منه، بالعربية تعربي، سمعتوا البنات؟ بعدوا منه الواقي الشمسي اللي كيتاكسد. هذا ما كيتاكسدش على حسابي، شريه خليه في الشمس، خليه في الطوموبيل، الطوموبيل حرارة ما كيتاكسدش، كيبقى هو هو. وفيها اختي الغاسول، الله على واحد الرطوبيه، و démaquillant، كي démaquiller الوجه ديالك الا كنتي مديره les cils ولا كنتي مديره اختي الماكياج وداك الشيء. انا ما كنديرش الماكياج بزاف، mais مرة مرة كندير les cils، كي démaquiller لك اختي الوجه ديالك. شوفي فيه 200 millilitres البنات، ال pack كامل كيدير 250 درهم، ال pack كامل اختي كيدير 250 درهم. اش غندويو؟ ندويو بشي لهجه ماشي لهجتنا. ها ربي لما نوضي خدي ليا ال pack، ها اقسم بالله الا يوافقك اختي في هذا الصيف. ديري ليا اختي لوجهك يبرد لك على وجهك، ملي تبغي تخرجي ديري لي اختي واقي شمسي ما كيتاكسد ما والو، كيليق الجميع. بعدي لي من تانتي بغيتي ديري اختي فضلنا، بغيتي ديري اختي شي l'écran teinté ولا بغيتي ديري fond de teint، ديري لي اختي invisible لتحت. ديما كنقولها لكم ال invisible. السروية صاير مني ابكي على زهري، اركض في صدري الشوكة مدكوكة طلبوني. ها انت يا اختي جامون الزيتون، قال لك صوبي لي ديك الكيكه اللي صوبتي لحمزة، صوبناها لحمزة. ها انت يا اختي قطع لي حقي، حق امي، حقه هو، هادشي كامل لمرتو. واختي ما عرفت لاش جاتها. ها انت كل واحد يجيب اللي ليه. شوفوا تبارك الله، ها انتم هاد المسمن صوبتو لي، قال لك صوبي لي المسمن. مسمى دابا غير كيكه. دي معاك كيكة كامله. اخويا راك تذوق. ها انتم البنات شوفوا تبارك الله، كتجيب جوج بيضات معلم الزينات. ها وذوق، عطيني الخبار، قول لي يا خويا كي جات الصراحه. لا لا. ما تكذبش، قول لي كي جات الصراحه. لا والله تا زوينه. واكل غنديو والله تا لمرتك. زوينه، والله تا pâtisserie وما يديروش بحالها. ناري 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 ناري. نقول لك pâtisserie غتكون غالية اللي صاوبوا بحال هادي. ولكن جات غتكون واعرة. واحد الثمن جوج غالي. بيضات ولكن واعره، وحتى الملوي كيجي زوين صراحه. ولكن من قلتي هاد الكلام غاكول ودير لمرتك كلشي. صافي. صافي راه غيدير لمرتو. ها انت يا اختي اليوم تقولي غنشوف تنعيا اختي وغادي نولي حلوايه. غندير اختي المسمن الملوي. pâtisserie ديروا شي pâtisserie، قال لي خويا ديري pâtisserie. ويلي قال ندير pâtisserie؟ واش انا شوفوا انا ما عنديش مع هذا الشيء ديال بلاتي. أنا وياك. بلاتي عبد الحكيم، انا ما عنديش مع هذا الشيء، الزقزاقات وداك الشيء. يلاه ولا لي في بالي. انا عندي مع البلدي، الرفيسه، كسكسو، اللحم، الدجاج، فهمتوا هذاك الشيء البلدي. mais اختي هاد الكيكه وهاد المسمن ولا يصدق، ما بقاش يصدق، وقيله ما بقاش يصدق. اللي جا عندي كيقول لي بغيت الملوي وبغيت هذاك الكيكه. الكيكه راك شفتو هذوك الحريشات تا هما جاو زوينين، صوبتهم البارح. ولكن الملوي يا ماشي كيكة. البنات. هادي كيكة royale. royale، سمعي. هادي خويا. royale. كلشي عنده royale. تهضر معاك انا royale فيها كلشي. شوفوا تبارك الله، شوفوا هذا الملوي نديرها انا بالقمح، بالقمح ماما، والله جا زوين. كيقولوا لي ساكنة بوحدك. ويلي فين ساكنة بوحدي؟ حنا النص في كازا يا النص في المحمديه، يا كنمشيو كاملين المحمديه يا كنمشيو كاملين لكازا، ما ساكناش اختي. اختي عيطت لي واحد البنت قالت لي جي دابا تاكلي واحد القصريه البلبوله. اختي غادي نلبس حويجي وغادي نجري غنمشي ناكل اختي قصريه البلبوله، مشهياها ما نكذبش عليكم البنات، والله حتى مشهياها. غنلبس حويجي وغادي نمشي نجري، نلبس شي ensemble يكون خفيف بحال هكا ونمشي. اختي بقاو معايا، اختي فرحانة وما قاداني فرحه، غنتلاقى مع صحاباتي جوجات كيحمقوني في النت. المهم انتم غتشوفوهم عارفينهم اختي، واش انا غنبقى نقول لكم؟ نتوما راه عارفينهم، نتوما زعما دوز عليكم شي حاجه. المهم شدوا معايا الطريق، دابا غنلبس شي حاجة بالزربه باش غادي نخرج دابا. اختي هاد السروال واخا فيها الطبيعة هنا ما بيناش، المهم ندير الربيحه اختي ونشدو الطريق. راني كنموت اختي على شي حاجة سميتها البلبوله، كنتسطى وهي كتسرع، هاد الدريه كتسرعها. المهم اختي نشدو الطريق، زيدي يلاه نمشيو. اختي ما يمكنش، هانتي يا اختي عند من جيت. شوفي يا اختي يسرى الحبيبة الزينة البويضة اختي. والله الا فرحت بزاف اللي شفتك. بارك الله فيك، الله يطول مرحبا عمرك. بك، واخا بارك ماشي الله داري. فيك، الله يحفظك. بحال. شوفوا يا اختي القصريه كي دايره. شوفي انا البلبوله ديالك مشهيه وحق الله، غزاله. نعاود عليكم. غزاله الصراحه، الله يعطيك الصحه، زوينه. كلشي كيصور. حياتكم ومرحبا بكم. تلاقيت مع فاتي غزاله. يا الصراحة راه ما كرهتش ناكل بيديا، ولكن اختي هاد الخيرات راه ما يمكنش. اختي انا غادي ندوق وغادي نقول لك شنو كاين. بسم الله. والله ماشي هذه هي. بسم الله. شوفي الريحة بعدا عافيه، عرفتي شنو طرا ليا اليوم؟ الله يعطيك الصحه. بنين بنين. اقسم بالله. هكا. الله يعطيها الصحه، واعرة معلكه بنينه ديال تعليكه هي الصح. كلشي. اه. صحتكم. الصراحه.